بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي
ربي وجعلني من المكرمين. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن. شكرا يا رب يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن. شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب أنا بصلاتي أسلم، وبسعادتي أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب نور يا ربي دربي، واستر يا ربي عيبي، واغفر يا ربي ذنبي دوما يا رب. مدى الضمان أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان دوما يا رب. مدى الضمان أكرمني بالإيمان، واغفر لي يا منان دوما يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب
زندگی کا سفر کاٹنا ہے اگر آگ پر رقص کرنے کا فن سیکھ لے. زندگی کا سفر کاٹنا ہے اگر آگ پر رقص کرنے کا فن سیکھ لے. جسم چاہے جلے روح پھولے پھلے, جینا چاہے تو مرنے کا فن سیکھ لے. جسم چاہے جلے روح پھولے پھلے, جینا چاہے تو مرنے کا فن سیکھ لے. سب کریں گے تیرے درد پر اشک بھی, سب کی آنکھوں میں ہوں گے تیرے اشک بھی. دامنوں میں سمیٹے گی دنیا تجھے, ٹوٹنے کا بکھرنے کا فن سیکھ لے. سب کے ہاتھوں پہ چاہے تیرا خون ہو, تم اگر ساری دنیا کا ممنون ہو. زخم جا کی مہک جائے گی دور تک, جھوم کر آہ بھرنے کا فن سیکھ لے. دوسروں سے نہیں ہے تیرا واسطہ, تیرے اندر بھی ہے ایک کٹھن راستہ. حوصلے کی ضرورت ہو تجھ کو اگر بے ضمیری سے لڑنے کا فن سیکھ لے. ایک سمندر سی ہوگی تیری ذات بھی, اور گہرائی جیسے خیالات بھی. ایک سمندر سی ہوگی تیری ذات بھی, اور گہرائی جیسے خیالات بھی. بس ایک کام کر مشعلے تھام کر, پانیوں میں اترنے کا فن سیکھ لے. آدمی نام ہے شوق تعمیر کا, ایک ہی رخ نہ ہو تیری تصویر کا. چاند کی دھول بن دھول کا پھول بن, سنگ میں رنگ بھرنے کا فن سیکھ لے. گونج اٹھے گا فضاؤں میں تیرا لہو, قطرے قطرے سے ہوگا نمودار تو. گونج اٹھے گا فضاؤں میں تیرا لہو, قطرے قطرے سے ہوگا نمودار تو. محفلوں میں رہا اب مظفر ذرا, مقتلوں سے گزرنے کا فن سیکھ لے. زندگی کا سفر کاٹنا ہے اگر آگ پر رقص کرنے کا فن سیکھ لے. جسم چاہے جلے روح پھولے پھلے, جینا چاہے